الرحمن الرحيم وبه أستعين وعليه أتوكل. شعبي العزيز، شعبي الأمين الوفي المحافظ على شريعة الإسلام وآداب سيد الأنام، حفظكم الله تعالى وعافاكم وأصلح أعمالكم وأحوالكم وكلل أمنيكم في النجاح وبلغكم في مرابوه الفلاح. أهنئكم تحية الإسلام كما أهنئكم جميعا كبيرا وصغيرا بهذا العيد القومي عيد الجلوس المبارك، سائلا من الله سبحانه وتعالى أن يعيد الجميع إلى أمثاله في سلامة وعافية، وأن يحقق جميع ما مسؤوله ويرفع إليه من خير وسعادة ورخاء وهنا ورفعة في هذه الأمة المجيدة وهذا الشعب الكريم. شعب العظيم، قد علمتم ما كان بعد مؤامرة الأنبياء من درج وخوف وتحرك ذوي الأطماع ومحب الفتنة حتى كادت تنظر السبل ويرتفع الأمل. يسأل الضعفاء في حيرة عظيمة لا يجدون ملجأ يفرون إليه، وكثير من أهل المدن والقرى خلفوا أهاليهم وأولادهم ومساكاتهم إلى خارج محلاتهم، حتى أنه في بيت الكبرى هرب جماعة كبيرة بأولادهم ونسائهم وانتظروا يوما وليلة في الخرابات والجلوس وتحت الشجر حتى جاء خبر السلامة ورجع كل إلى محله. وبعد ذلك أكثر العلماء وذوي الفضل والإنكار والمشايخ وجدوا علينا جدا عظيما وحملونا حجة الله إذا تساهلنا في أمرهم ولم نعين من ينفعلون إليه في المهمات ويتلبسون به في المهمات وتشرفوا إلينا بالعلوم بلاد اليمن علماء وخبراء وزعماء وعلماء وقياما بما يجب علينا بأمتنا وشعبنا. أرسل الله سبحانه وأخذنا على ولد البدر محمد بن أمير المؤمنين حجة الله العظيمة وعهده الشديد في استجابته وقيامه بالأمر بالمعروف والنهي عن المنكر ونصرة الشريعة في كل حال وعلى كل حال والسير على منهاجها القوي والقيام مع المظلوم حتى ينتصر من ظالمه وحتى يؤدى إليه حقه، وأن يقرب أهل الفضل والعز والتقوى والصلاح، وأن ينزل الناس في منازلهم ومراتبهم ويرعى حقوقهم جميعا كبيرا وصغيرا آمرا ومأمورا، وأن يراعي حقوق أهله وقرابته وذويه ويكون لهم أبا وأخا ومسعدا ومعينا ونصبناه نائبا عنا من بعدنا في المستقبل لمبا للشعب ومرعا بالفتنة. وبعد هذا فإنا ندعو جميع العلماء والفقراء والإنفاق ومشايخ ورعية بدعوة كتاب الله وعدم التفريج والاختلاف والهم في حجة الله ومواعيده الشديدة لإكمال هذا والإنفاق حول الوعد محمد واعتماد أوامره ونواهيه، وما على المطلوب مدد الحاجة إلا أن يرفع أخواه إليه وسيجد منه إن شاء الله ما يسر ويسعد في حدود الإمكان والمستطاع.